Twerk it like Miley. Oh yeah. Twerk it like Miley. Don't pop it like. زعما ماشي نتعراو حنا، عادي، كل واحد و style و، كل واحد والتفكير ديالو. اذا c'est normal، عادي، كل واحد كي غيشوف الفكرة كي غيشوفها بالضبط، كي غيشوف معها. ما ده حاجة عجيبة، يعني لازم تجيبوا الكلام لنفسيكوا يعني. انا ضد بعدا، حيت انا كنلبس وكنتعرى وعادي، c'est normal، حيت البحر هذا ماشي غادي تمشي في الشارع انت معريه، غير البحر هذا. دايما متعودة دايما. لا، ما نقبلش، لا. ما راهش يا خويا، راه الا بغات تعوم تعوم بشي حاجة مستوره، فهمتي؟ حيت هذاك اللي كتبغي لبنت الناس راه ما تبغيش حتى لنفسك ولا تبغي لا، ما نقبلش مرا شي ولا اختي ولا حاجة تلبس شي حاجه. ما تمشي معايا انا بعدا ما تلبسش. انت راجل وراجل وتتعرف الهضرة ديال الرجالة. بنت تعوم في مايو في البحر حاجة عاديه، خصوصا حنا مغرب، فهمتي؟ ماشي دولة متشددة ولا شي حاجة بحال السعودية ولا شي حاجه، يعني عادي، امر عادي. يا خرا، شنو هذا؟ كاع البنات ولاو كيعوموا في البحر هاد الساعه. انت تتهضر بحالك بحال اختي. بالنسبة للمايو ما تنقدرش نعوم بالمايو، يعني ممكن نعوم بالشورت، تيشورت، ولكن مايو لا، ما نقدرش نعوم بالمايو. سبحان من خلق، سبحان من خلقك، سبحان من خلقك، حسبي الله ونعم الوكيل. اش منهم الدريات مشرملات ويبدوا العيش. يموت حسن، الا تزوج انا اللي غادي يبقى فيا الحال، اللهم يموت حسن ونتزوج واحد اخر. اضحك محمد، اضحك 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 عبد الله، اضحك اضحك اضحك، اضحك اضحك.